السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو تبعنا اليوم شوي طويل، ولكن يستحق أن يكون طويل لأنه بيتحدث عن موضوع مهم جدا. الشخير نظرة عامة. إيش هو الشخير؟ حنتكلم عن الأعراض، وحنتكلم عن عوامل الخطر والمضاعفات، وحنتكلم عن العلاج إن شاء الله. كونوا معنا، ولكن قبل ما نتكلم في الموضوع، أتمنى منكم عمل لايك وتعليق واشتراك في القناة، مع تفعيل الجرس إن شاء الله. إيش هو الشخير؟ الشخير هو صوت أجش أو خشن يحدث عند تدفق الهواء أمام الأنسجة المتراخية بالحلق، مما يؤدي إلى اهتزاز الأنسجة مع تنفسك. تقريبا يشخر كل شخص بين الحين والآخر، لكنها قد تكون مشكلة مزمنة لبعض الأشخاص أحيانا، ويمكن أن يشير أيضا إلى الإصابة بحالة طبية خطيرة. علاوة على ذلك، قد يكون الشخير مزعجا لشريك الحياة أو الزوجة أو الزوج، ويمكن أن تساعد التغيرات في نمط الحياة، زي خفض الوزن أو تجنب تناول المشروبات الكحولية قبل وقت النوم على أحد الجانبين، أو النوم على أحد الجانبين في وقت الشخير. علاوة على ذلك، تتوفر الأجهزة الطبية والجراحة اللي من شأنها ممكن تقلل الشخير المزعج، ومع ذلك فإنها لا تناسب جميع الأشخاص الذين يعانون من الشخير أو تلزمهم. إيش هي الأعراض؟ أعراض الشخير: أحيانا يكون الشخير مصاحبا لإحدى اضطرابات النوم، وهي انقطاع النفس الانسدادي. ليس كل من يشخرون مصابين بانقطاع النفس الانسدادي النومي، لكن إذا كان الشخير مصحوب بأي من الأعراض التالية، فربما يشير ذلك إلى ضرورة زيارة الطبيب لمزيد من التقييم عن الإصابة بانقطاع النفس الانسدادي النومي. توقف التنفس مؤقتا في أثناء النوم المفرط في النهار، صعوبة التركيز والصداع الصباحي، والتهاب الحلق عند الاستيقاظ من النوم الغير مريح، انقطاع النفس أو الخناق ليلا، ارتفاع ضغط الدم، الشعور بألم في الصدر في الليل. يكون الشخير مرتفع للغاية حتى ممكن يزعج شريكك النائم. في الأطفال، ضعف مدى الانتباه أو المشكلات السلوكية أو ضعف الأداء الدراسي. أحيانا بيتميز انقطاع النفس الانسدادي النومي بالشخير مرتفع الصوت، واللي بيليه فترات من الهدوء عند توقف التنفس أو توقفه تقريبا. وأخيرا، قد يجعلك عدم التنفس أو توقفه مؤقتا. ممكن تستيقظ، وقد تستيقظ بصوت شخير مرتفع أو صوت خناق. ربما يكون نومك خفيف بسبب النوم المتقطع. قد يتكرر هذا النمط من توقف التنفس المؤقت عدة مرات. عادة ما يعاني الأشخاص المصابين بانقطاع النفس الانسدادي النومي فترات بطء التنفس أو توقفه لا تقل عن 5 دقائق خلال كل ساعة من ساعات النوم. ولكن متى نذهب إلى الطبيب؟ ولكن قبل ما نقول لكم متى نذهب إلى الطبيب، الرجاء عمل لايك وتعليق واشتراك للقناة حتى نستمر الفيديوهات إن شاء الله. متى تزور الطبيب؟ قم بزيارة الطبيب إن كنت تعاني من الأعراض المذكورة. قد تشير هذه إلى شخيرك يرتبط بانقطاع النفس الانسدادي النومي. إذا كان طفلك يصدر شخيرا، فاسأل طبيب الأطفال أو الأنف والحنجرة. فالأطفال أيضا يصابون بانقطاع النفس الانسدادي النومي. يمكن هناك تكون مشاكل في الأنف والحلق كتضخم اللوزتين واللحمية. ممكن أو السمنة أن تضيق المجال التنفسية لدى الأطفال، مما قد يؤدي لإصابته بانقطاع النفس الانسدادي النومي. الحاجز الأنفي أو الاحتقان المزمن في الأنف قد يزيد خطر الإصابة بالشخير. لديك تاريخ عائلي للشخير أو توقف التنفس الانسدادي أثناء النوم. الوراثة عامل خطر محتمل للإصابة بتوقف التنفس الانسدادي النومي. إيش هي المضاعفات؟ المضاعفات: قد يكون الشخير معتاد أكثر من مجرد إزعاج، وبصرف النظر عن أنه يسبب إزعاج لشريكك،
إذ كان الشخير مرتبط بانقطاع النفس الانسدادي النومي، قد يكون هناك خطر وجود مضاعفات أخرى زي النوم في النهار، الإحباط أو غضب متكرران، صعوبة التركيز، وخطورة كبيرة في الإصابة بارتفاع ضغط الدم والأمراض القلبية والسكتة القلبية. خطورة متزايدة لحدوث مشكلات سلوكية مثل العدوانية أو مشكلات في التعلم لدى الأطفال المصابين بانقطاع النفس الانسدادي. زيادة خطر حوادث السيارات بسبب قلة النوم. قد يقترح الطبيب في بداية الأمر تغيرات في نمط الحياة لعلاج الشخير زي فقدان الوزن وتجنب تناول الكحول قبل وقت النوم ومعالجة احتقان الأنف وتجنب الحرمان من النوم وتجنب النوم على الظهر. لعلاج الشخير المصحوب بانقطاع النفس الانسدادي النومي قد يقترح الطبيب ما يلي. هناك الأجهزة الفموية. الأجهزة الفموية هي قطع فموية ملائمة لشكل أسنان تساعد على تحسين مكان الفك واللسان والحنك الرخو لإبقاء ممر الهواء مفتوح. إذا اخترت استخدام جهاز فموي فاستعمل مع أخصائي الأسنان لتحسين ملائمة الجهاز ووضعيته. ستعمل أيضا مع أخصائي النوم للتأكد من أن الجهاز الفموي يعمل على النحو المنشود. وقد تكون زيارات فحص الأسنان ضرورية على الأقل مرة كل 6 شهور خلال السنة الأولى، وبعد ذلك زيارة سنوية على الأقل للتأكد من ملائمة الجهاز ولتقييم صحة الفم. قد يكون زيادة اللعاب والفم الجاف والألم في الفك وعدم الراحة في الوجه أعراضا جانبيا محتملة ناتجة عن ارتداء هذه الأجهزة. ضغط المجرى الهوائي الإيجابي المستمر. هذه طريقة ارتداء قناع فوق الأنف أو الفم في أثناء النوم يوجه القناع الهواء المضغوط من المضخة الصغيرة إلى جانب السرير إلى المجرى الهوائي لإبقائه مفتوحا في أثناء النوم. يقضي قناع ضغط المجرى الهوائي الإيجابي على الشخير ويستخدم غالبا لعلاج الشخير عندما يكون مرتبط بانقطاع النفس النومي أو الانسدادي النومي. على الرغم أنه الضغط الهوائي الإيجابي المستمر هو الطريقة الأكثر موثوقية وفاعلية لعلاج انقطاع النفس الانسدادي، فبعض الأشخاص يجدوه غير مريح أو يكون لديهم مشكلة في التأقلم مع الضجة اللي بيصدرها الجهاز أو ملمسه. جراحة المجرى الهوائي العلوي. يكون العديد من الإجراءات اللي بتهدف إلى فتح المجرى الهوائي العلوي ومنع التضييق الكبير في أثناء النوم من خلال مجموعة متنوعة من الأساليب. على سبيل المثال في الإجراء المسمى برأب الحنك والبلعوم واللهاه اللي هو OPP، يتم إعطائك مخدرا كليا ويقوم الجراح بتضييق الأنسجة الزائدة من الحلق وقصها، إجراء يشبه شد الوجه لكن للحلق. يشمل إجراء آخر يسمى تقديم الفكين العلوي والسفلي، تحريك الفكين العلوي والسفلي إلى الأمام مما يساعد على فتح المجرى الهوائي. يستخدم استئصال الأنسجة باستخدام ترددات موجات الراديو، إشارة ذلك تردد منخفض من موجات الراديو، تقليص الأنسجة في الحنك الرخو أو اللسان أو الأنف. تستخدم تقنية جراحية جديدة تسمى تحفيز العصب تحت اللسان، محفزا مثبتا العصب المتحكم في الحركات الأمامية للسان حتى لا يسد اللسان المجرى الهوائي في أثناء التنفس. تختلف فعالية الجراحات ويمكن أن تمثل الاستجابة تحديا لتوقعها، مش كل واحد ممكن يستجيب لهذه الجراحات. نمط الحياة والعلاجات المنزلية لتجنب حدوث الشخير أو تهدئته. يرجى تجريب هذه النصائح. إذا كنت تعاني من زيادة الوزن فحاول خفض وزنك. قد يكون لدى الأفراد الذين يعانون من السمنة أنسجة زائدة في الحلق تساعد في حدوث الشخير. يمكن لفقدان الوزن أن يساعد في تقليل الشخير. النوم على إحدى الجانبين يسمح الاستلقاء على الظهر للسان أن يهبط للخلف داخل الحلق ويضيق مجرى الهواء ويحدث عرقلة جزئية لتدفق الهواء. جرب النوم على أحد الجانبين. إذا وجدت نفسك في نهاية الأمر تتحول للنوم على ظهرك في منتصف الليل فجرب وضع كرة التنس في الجزء الخلفي من أعلى البيجامة. رفع رأس السرير. قد يساعد رفع رأس السرير ما يقرب من 4 بوصات
يعني على القضاء على الشخير. الشرائط الأنفية أو موسع أنفي خارجي بتساعد الشرايط اللاصقة التي توضع على جسر الأنف عدة أفراد في زيادة منطقة الممر الأمامي، الأمر اللي بيعزز عملية تنفسهم. الموسع الأنفي هو عبارة عن شريط لاصق صلب يوضع بشكل خارجي عبر فتحتي الأنف، من شأنه أن يساعد في تقليل مقاومة التيار الهوائي حتى تتنفس بسهولة. ومع ذلك فإن الشرايط الأنفية والموسعات الأنفية الخارجية ليست فعالة للأفراد المصابين بانقطاع التنفس أو النفس الانسدادي النومي. معالجة احتقان الأنف أو انسداده يمكن أن تحد الإصابة بالحساسية أو انحراف الحاجز من تدفق الهواء من خلال الأنف، يجبرك ذلك على التنفس من خلال الفم، الأمر اللي بيزيد من احتمالية الشخير. لازم تذهب أو تستشير الطبيب عن رذاذ الاسترويد اللي يصرف بوصفات طبية إذا كنت تعاني احتقانا مزمنا لتصحيح عيب هيكلي في المسار الهوائي زي انحراف الحاجز الأنفي، قد تحتاج إلى الخضوع إلى جراحة. الحد من شرب الكحوليات المهدئات، والحمد لله نحن كمسلمين لا نشرب الكحول. تجنب تناول المشروبات الكحولية قبل وقت النوم بساعتين على الأقل، واعلم طبيبك بشأن الشخير قبل تناول المهدئات. المهدئات بتضعف وشرب الكحول من الجهاز العصبي المركزي، الأمر بيسبب استرخاء مفرطا للعضلات بما في ذلك الأنسجة الموجودة في الحلق. الإقلاع عن التدخين، قد يقلل الإقلاع عن التدخين من حدوث الشخير، بالإضافة لما من عدة فوائد صحية. الحصول على قسط كافي من النوم، يجب أن يستهدف البالغون 7 ساعات للنوم كل ليل على الأقل. تختلف الساعات الموصى بها لنوم الأطفال على حسب العمر. يجب الأطفال في سن ما قبل المدرسة أن يحصلوا على عدد ساعات بتراوح من 10 ل 13 ساعة يوميا. بيحتاج الأطفال في سن المدرسة لعدد ساعات يتراوح بين 9 و 12 ساعة يوميا، وبتراوح عدد ساعات نوم البالغين بين 8 و 10 ساعات يوميا. هذا هو الفيديو تبعنا بالنسبة لليوم، كان عن الشخير. أتمنى تكونوا استفدتم من هذه المعلومات، وأتمنى عمل لايك وتعليق واشتراك في القناة مع تفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.